السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا الفيديو. اليوم حبايبي رح نعمل مع بعض سجق ان شاء الله على الخبزه، ورح نعمل كم شغله هيك مع بعض. تابعوني للاخر، خليكم معي. بس قبل ما نبدا حبايبي خلينا نذكر الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ولا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. واللي ما اشترك في القناه حبايبي ينزل على السريع يشترك في القناه، يفعل زر الجرس ليصلوا كل شيء جديد مني. واهلا وسهلا فيكم جميع، والله يجبر بخاطركم كلياتكم. يلا خلينا نبلش. لتتبيله السجق حبايبي انا عندي هون كيلو لحمه، نص كيلو لحمه غنم، نص كيلو لحمه بقر، في 20% دهنه. هلا جبتها من عند اللحام، شوفوها حبايبي ما احلاها. معلقه طعام زنجبيل مطحون، ربع معلقه كمون، معلقه فلفل اسود، معلقه هيل مطحون، معلقه كزبره. وعندي هون حبايبي 75 جرام دبس فليفله المحطوط بالفريزر، و25 جرام من دبس الفليفله المحطوطه بالقطرميز. حبايبي رح اخذ ربع معلقه شاي من هاي الفليفله لانه حد نار كتير، و50 جرام توم. وهلا دبس الفليفله المفرزه والثوم ودبس الفليفله تبع القطرميز كلهم رح ارجع اطحنهم بالمكسر مشان يصيروا عندي مثل المرهم. حطيت لها حبايبي معلقه طعام ملح كبيره. حبايبي امانه ما تواخذوني، انا كل فكري الكاميرا كانت شغاله فطلعت مطفيه. هون بعد ما فضيتها من المكسر رح اعجنها كلها مع بعض. وهيك حبايبي بعد ما عجنتها كلها مع بعضها هلا رح اعيفها شغله ساعه زي، وبعدين ابدا فيها مدعى الخبز. هون حبايبي انا جبت خبز مشروح، فتحت الخبز بالنص ومديت اللحمه عليه مثل ما لكم شايفين. شو بدكم حبايبي حطوا بالخبزه، بتحبوا تحطوا لها لحمه كتير، بتحبوا تحطوا لها لحمه قليل، اللي بتحبوه انتم بتفضلوه اعملوه. انا حطيت لها لحمه هيك عادي. بسم الله الرحمن الرحيم. هون حبايبي انا محميه الطواي، رح ابلش اشويها بالطواي، يعني احمصها على الطواي. حبايبي كل رغيف هو بياكل شي 10 دقائق تحميص ما بين وجه وما بين قفا ويستوي قلبها على السوا، فبتحاولوا تكبسوها بشي شغله مشان تتحمص هي منيح. فيكم تعملوها على كباسه الجبنه كمان بتصير تطلع طيبه، جربوها صدقوني وما رح تندموا. هلا حبايبي رح اشوي الكميه كلها ان شاء الله، واروح اطوي الغسيل وان شاء الله ومندوقها مع بعض. هون هذا الجاكيت انا عم بسكر له كباسينه لاني كبير، هذا لبنتي الله يخلي لكم اولادكم، فبسكر له كباسينه لانه ده علقه على التعلوه، واذا علقته طب، فاذا سكرت كباسينه احسن. هون حبايبي انا عم بطوي الغسيل، عم بحطه هيك. انا ما عم بطوي معكم غرض، انا هون عم بطوي وبحط، فعمال بختصر الطوي وبحط لكم التطبيق بس، عرفتوا علي؟ لانه رح يطول الفيديو كتير ورح تملوا بالنهايه، فانا ما بدي اياكم تملوا. هي خزينه بنتي ما شاء الله كل يومين بدها تطبيق هالغزينه، كثير بتنكت اغراضها ولبسها، طول ما يبركي عم تتسلى في الشلح واللبس، مع انه هاي الغزينه انا حيطتها بغرفه لوحدها. يعني ايش بدنا نساوي اولاد؟ الله يخليهم ويحميهم ويبعث لهم ايام كويسه يا رب، احسن من ايامنا. هون خلصت لها غزينتها وسكرتها وخلصنا ان شاء الله، وما راح تطول يعني وهي مضبوبه. حبايبي هون كانت بنتي كثير عم تبكي، وكانت كثير عم بتنق، وكانت كثير ميله، وكان يومها مطر، مخرج ابوها يطالع على برا، فانا ناوي اعيف الصوت الاصلي مشان تتحمسوا مثل ما انا بتحمس، فما مشي الحال لانه ما سكتت ابدا ابدا. هلا رح ندوقه مع بعد ما خلصنا. حبايبي رح ادوق معكم شقفه. بسم الله. مع مخلل، مع بندوره. داعي حبايبي. هلا اللي بده بحط معه مايونيز، اللي بده بحط معه كاتشب، اللي بده بحط معه خردل. هلا حبايبي انا بحبه مع الخردل، بحط عليه خردل، بس ما كان عندي بيومه ونسيت اجيب من السوبر، وبالنهايه كله نعمه الله. وجنبه اذا بتحبوا تشربوا لبن مخلل بندوره، كله بالنهايه برجع بقول لكم نعمه الله، الحمد لله رب العالمين على نعمه. بس طعمتها حبايبي كتير طيبه، طعمتها غرام. ولهون حبايبي بكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو من روتين وصفه السجق على طريقتي انا. جربوها حبايبي اكيد رح تعجبكم كتير. اكتبوا لي بالتعليقات اذا جربتوها واذا عجبتكم او لا. والما اشترك في القناه حبايبي ينزل على السريع يشترك في القناه، يفعل زر الجرس ليصلوا كل شيء جديد مني. واهلا وسهلا فيكم جميع، والله يجبر بخاطركم على هالتعليقات الحلوه. واهلا وسهلا بكل المتابعين الجداد، الله يخليكم يا رب، والله يسعدكم يا رب جميعا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.